pose d'implants mammaires au Maroc dans une clinique. الإعلام الفرنسي مثلا انتبه لظاهرة إقبال الفرنسيين على الجراحة في بعض الدول المغاربية، وسلط الضوء على جراحين مغاربة من خلال بعض الشهادات. C'était le bouche à oreille qui compte beaucoup plus qu'une émission qui passe et après bon c'est chaque client qui satisfait, bah t'amènes 2 clients en général. Alhamdoulilah, ça va bien, alhamdoulilah. J'ai 57 ans, voilà. Et c'est vrai que bon, je suis pré-retraitée depuis quelques mois. Depuis janvier, je travaillais dans une banque. J'avais envie un petit peu d'un rafraîchissement. Je vais subir donc un lifting facial et les 4 paupières, tout à fait. مع تطور طرق الاتصالات اللي كاينه دابا عن طريق الانترنت، كاين بزاف ديال الناس من الخارج تتصلوا بالاطباء او بالسبيطارات اللي موجودين هنايا باش ياخذوا مواعيد باش يجوا يفتحوا هنا في المغرب. إذا كان التطور التكنولوجي حول العالم لقرية صغيرة، فراه ساهم أيضا وبشكل كبير في تطوير ظاهرة السياحة التجميلية اللي كتختلف حولها الآراء لأسباب متعددة. السياحة التجميلية مزيانة وخايبة في نفس الوقت. مزيانة لأنها تتدخل مدخول عملة صعبة للبلاد وتتخدم الجراحين المغاربة بكمية مهمة، ولكن في نفس الوقت خايبة لأن الاتصال ما بينك وبين المريض يكون عن طريق انترنت، فما تتعرفش طبعه البسيكولوجي ولا حالته النفسية، واش هاد السيد جاي باش على التجميل بالصح ولا عنده مشاكل أخرى من غير التجميل باغي يحلها بالتجميل. هاد الجراحة اللي كيديروها بعض الدول ماشي جراحية كوميرسيال،